راح يوقف لك ابو جنه؟ طيب. والله اكيد. متاكد؟ تقريبا 80%. هو هذا الوحيد، اذا هذا راح بعد راح اخليه يكس على الكل. والله. يعني على مود عايش بالدنيا ويا اصدقائي. ابد، على مود ابو جنه، واذا خيب ظني من خلال هذا اللقاء راح اتبرى منه قدام الكاميرا. خابر ابو جنه وتقول له ما فتحت علي الخط، انا سويت حادث، جيت wrong side، وراح نتعارك انا وياه. خوش. يلا خوش. هاي. وهسه يودوني للمركز. ولا ابو ما تقول لي وينك انت؟ يابا. وينك انت؟ يعني اللي يحتاجك هيك ما ترد؟ يابا والله موبايل عندي على الكاف. ولا يابا انا مسوي حادث ببغداد. اشد من بغداد. دعمت سيارة ببغداد. من الموبايل. بس دقيقة. ما خالي احكي وياه. لا ما تحكي وياه. هذا اخوي اكبر لك هو. مالي شغل، اخوك شنو؟ اخوي خلينا نخبر خبر عليه. هذا اخوي احكي وياه. اخوك على نفسك، لا لا صيح على نفسك. زين لو لا شنو انتم مستهترين؟ عصابة عصابة، انتم عصابة؟ اخوي. جاي روشة. طنيا طنيا. تعال بس دقيقة نحكي وياه، اخويا اخويا. لا ما تخرب، خلينا نحكي وياه. خذ البصمة، خذ البصمة على السيارة. اعطيني اياه، الله يساعدك. صلي على محمد. شلونك اخوي؟ انا اخوي، صلي على النبي. شو الصحة؟ لا اخوي تجاوز علي، تجاوز علي. سيارة G Class ومكلفة. صلي على النبي. أخوي. ايده يجرى لك. اسمعني اخوي، يرفع اسمعني. من الشعب. انا السيارة اليوم احرقها، متجاوز علي اليوم، اذا ما الزمه هنا بيوديني المركز. فلوسه ابن عمي. لو تصلك فلوسه. وشنو وانا جدي، وانا جدي اخذ منك فلوس؟ انا اليوم انا شلون يغلط علي؟ يغلط على ابويا. ايده فلوسه. ابويا ميت يغلط على ابويا، ابويا ميت يغلط على ابويا. الله يرحم امك وابوك. إيه. انت ميتين. فدوى ماكو، كلك ميتين. هسه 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 شنو العشاير؟ ابن عمي، على راس انت والعشاير. انت منو؟ السكينة من اللحم. انت شو يصير مني؟ ورقبتي ارفع من الشعر قدامك. انت شو يصير مني؟ شو يصير مني؟ شو يصير مني؟ اخويا هذا، اخويا اخويا. اسمعني اسمعني، اخوك ما ادري من عمك لك 3 دقائق ما تجون اقرا على اخوك السلام، ببغداد اعرف شو اسوي بيه. بس خل اخدمك، سيارتك ايش سعرها؟ سعرها 2.5. اللي تريده يجرى لك. ما هسه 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 هسه. كله طيب. اقول لك اخوي لا تحكي هذا الحكي، لا تحكي هذا الحكي مال ما ادري شنو، ما دوري بياع شرايه، زين لا لا. والله ما مال بيع شرايه. لا ما بياع شرايه، احكي عدل احكي عدل. انك السكينة من اللحم، صح؟ احكي عدل احكي عدل، انا اريد واحد زلمة يحكي وياي، انا اريد زلمة يحكي وياي، اريد زلمة يحكي وياي. والله كلامك مردود عليك، والكلام صفة المتكلم. لا لا، انا اريد، لا اريد زلمة يحكي وياي، اريد يحكي هذا. أقول لك شنو فلوس جداني؟ هسه ايش قد فلوس؟ مصري هذا، من هذا؟ ابو جنة يا هو. هذا هذا اخويا. ابو جنة على نفسه. 2.5 هسه يريدني. ابو جنة. تيمال لا. ابو جنة. اخذ الموبايل، اخذ الموبايل تيمال، اخذ الموبايل. سدينا الخط، انت تحكي وياك، ضربوني اليوم، ضربت ابو جنة. ابو جنة. اسمعني يا اخوي. يا اخي ما ينطم مجال اخوي، هذول صايرين كوما علي. بس دقيقة خالي، بس دقيقة يا اخي. شاي ولي اخو ما ولي، ولي اخو ما ولي انتم. ادفع فلوسك. ايش قد تريد فلوس؟ ايش قد تريد؟ 2.5 هسه تطلع. ابو جنة حول لي 2.5. عمار، هسه يجي الولد ببغداد على المنصور يجيب لك فلوس ويجي وخلاص، انتهى الامر. لا ترى عمر سلمى حتى المهم اخويا مطلوب، انت تريد فلوسك. ايه. هسه يجي واحد يجيب لك فلوس وخلاص الامر وانتهى. يعني اطمئن، ما خابر الشيخ العشيرة مالتنا؟ اخويا لا تخابر، لا كاف ولا سين ولا لام. خوش. شد التليفون شغلة نص ساعة، واحد يجيب لك فلوس. اسمعني اسمعني ابو جنة. قول. وياك الاعلامي عمار الشامي. احنا ما يحتاج كلام ودي وكلام يجيب، خير الكلام ما قل ودل. ابو جنة، ابو جنة. اخويا ابو جنة، ابو جنة، انت كنت بمقلب. انت هو الاعلامي عمار الشامي. ابو جنة، طبعا الصراحة شكرا لك وربي يوفقك. طبعا انا وسالم دعبول حبينا نسوي بيكم هاي المقلب ونشوف خوتكم، صحيح لو بس بالاعلام ترجون خوتكم وخوتكم. هذا اخويا، هذا اخويا اخويا ما فدوى لعمرك. الله يعزك. شكرا لك حبيبي، شكرا. سلمنا سلمنا عليه.